السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وش راكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة. فيديو اليوم راح نوريكم طريقة صنع علبة لتخزين الأكسسوارات مثل التي تباع في المحلات. إذا كنتم لأول مرة تشاهدوا قناتي فأنا إيمان من قناة كوني مبدعة مع إيمان، نقدم فيها كل ما يتعلق بالأشغال والحرف اليدوية، فنتمنى تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات حتى يوصلكم كل جديد أضعه على القناة. ويلا بينا على بركة الله نبدأ الفيديو نتاعنا. اول شي راح نجيبو كرتون مستطيل، راح يكون مقسم بهذه الكيفية، يكون مقاس الجوانب 20 سنتيم والطول مقسم على 10 سنتيم 10 سنتيم في الجوانب و3 سنتيم 5 سنتيم في الوسط. راح نجيب القاطع وراح نحاول اني نقطع حسب الخطوط اللي محددتهم بالقلم من قبل، بصح ما نوصلوش القاطع يعني للأسفل، راح نقطعه سطحيا فقط، وراح نستعين بالمسطرة باش نطوي هذوك الخطوط. راح نجيب هنا قماش القطيفة في لون السومو كيما راكم تشوفوا هنايا. كي درت القماش كان تبان الكتيبه اللي موجوده في الكرتون، لذلك اضطريت اني ندير ورقه بيضاء نلصقها بواسطه غراء الخشب باش نعزل هذاك الكتابه. بعد هنا غلفت الكرتونه نتاعي بهذا الشكل بقماش القطيفه، وجبت هنايا قماش فوده في لون سومو كذلك، درجه فقط اغمق من درجه القطيفه، وراح نغلف هذاك الجزء اللي مقاسه 20 في 10 سنتيم. هنا كذلك غلفت الجزء الداخلي بالورق الابيض باش نخلي الالوان تكون فاتحه عندي، وكذلك باش نعطي سماكه للكرتون نتاعي ويكون متماسك اكثر. ثم طبعا تقدروا تتفادوا كامل هذه المرحله وتديروا علبه جاهزه وتغلفوها بطريقه عاديه جدا. انا فقط كيما راكم تشوفوا نبغي نعذب روحي بزاف لذلك للأسف ما كانش عندي علبة جاهزة، واضطريت أني نصنع علبة من الصفر. هنا جبت هاد المستطيلين اللي يكون مقاسهم 30 سنتيم في 5 سنتيم، راح يكونوا حواف نتاع العلبة نتاعي. حددتهم بهذا الشكل حسب مقاس القاعدة تاع العلبة اللي هي 20 في 10 سنتيم. وهنا باش يعني نلصق القطعتين او المستطيلين مع بعض استعملت هذه الورقة البيضاء، منها انه يعني تفتح لي لون الكرتون، ومنها انه تمسك القطعتين او المستطيلين مع بعض. انتم اذا كان عندكم كرتون طويل تقدروا يعني تتفادوا هذه المرحلة وتقصوا مستطيل طويل اللي يقدر يكفي كامل حافتنا. كما راكم تشوفوا بما اني ما خليتش الغراء ينشف كان الكرتون شوية يعني رطب، وبالتالي كان يتعوج لي في بلايص. بعد جبت هنايا قماش القطيفة وخيطته بهذه الكيفية باش يغطي لي كامل العلبة نتاعي. ثم تقدروا كذلك تستعملوا فقط الشمع وتلصقوا القماش القطيفة في الكرتون او في المستطيل نتاعكم. بعد نوصل مستطيل في بعضه ونخيط الحافة بهذه الكيفية بطريقة الخيط المتقطع، يعني هذه الطريقة راح تخلي الخياطة ما تبانش. إذا كنتم مهتمين تعرفوا كيفاش بالتفصيل طريقة الخياطة بالخيط المتقطع فقط اكتبوا لي هذا الشيء في التعليقات وراح نوريكم إن شاء الله بالتفصيل في فيديو آخر. بعد لصق المستطيل نتاعي بهذه الكيفية في القاعدة بواسطة الشمع. وهنا جبت مستطيل يكون مقاسه 20 في 10 سنتيم من الفودة، قصيت هذاك الشكل الشبه يعني بيضاوي في الحافة نتاع المستطيل، وجبت هنا قطع صغيرة من السلك لصقتها بهذه الكيفية في هذاك الأشكال، وكذلك قصيت قطع أخرى بنفس الشكل من الفودة وغطيت بها هذوك الأسلاك نتاعي. وهنا نحاولوا أنه نسقموا هذوك الاشكال وما نخلوهمش باينين. بعد جبت يعني قطعة من القماش القطيفة وراح ندير لها هاد المطاط بهذا الشكل، راح نلصقهم
في حواف هاد الكراس باش تساعدني انه نفرد المطاط بشكل جيد، ونقدر نغلف او نقدر اني نستعمل الشمع بكل سهولة. طبعا هذا الفيديو عجبني بزاف وانا نخدم فيه، ليس لانه صعب في اني نطبق الفكرة، وانما كما راكم تعرفوا الجو سخون ولازم لي باش نصور لازم يعني نلبس لباس باش يغطي ايديا باش نقدر نصور بكل راحة. فيديو اليوم ما كانش يعني مرتب وما كانش منظم كما تعودته، لاني كنت يعني نعاني من تعب وإرهاق، ونظرا كذلك للحرارة اللي أنا نعانو منها، والحمد لله على كل حال. يعني كنت نصور جزء عاود نحبس ونعاود نرجع نصور الأجزاء الباقية، لذلك ممكن تلاحظوا أنه أخطأت يعني في بزاف خطوات راح تشوفوها، لكن النتيجة كانت مرضية نوعا ما والحمد لله، وإن شاء الله تعجبكم تانينتم. هنا بعد ما لصقت هذيك القماش القطيفة بهذا الشكل، راح يعني بشكل جيد كأنه جيب لاصق في هذيك القطعة من الفوطة، ولصقتها في هذا الجزء العلوي من العلبة اللي راح يكون هو غطاء يعني راح يكون بمثابة غطاء للعلبة. راح نلصقها بهذه الكيفية. هذا القطعة اللي راكم تشوفوا فيها راح تكون خاصة بالسلاسل، يعني راح تتعلق السلاسل في هذوك الاشكال البيضاويه اللي خدمناهم، ويدخلوا في الجيب اللي رانا صنعناه. بعد هنا جبت يعني مستطيلين كذلك، طول تاعهم 30 سنتيم والعرض تاعهم 2 سنتيم. راح نستعمل نفس الكيفيه اللي درتها مع المستطيلين الاكبر منهم، نغلفهم كذلك بالورق الابيض ونحطهم يعني ونغلفهم كذلك بالقطيفة اللي تكون مخيطة من قبل. ما بالله غلفت الاطار نتاعي هذا ولصقته في الغطاء نتاع العلبة. راح نستغل الفرصة ونعرض بعض من تعليقاتكم على الفيديو السابق. شكرا جزيلا لكم. والفيديو السابق كان حول المفرش التركي اللي راه ظاهر قدامكم في الشاشة. إذا كان مازال ما شفتوش الفيديو السابق راح نخلي لكم الرابط نتاعو في صندوق الوصف وفي التعليق المثبت او في علامة التعجب اللي راهي ظاهرة قدامكم الآن في أعلى الشاشة. ما تنسوش تحطوا إعجاب، الإعجاب راح يرفع الفيديو ويخليه يوصل لأكبر عدد من الناس. بعد هنا جبت مستطيلين راح يكون الطول حسب المحيط الداخلي للعلبة. هذون المستطيلين الوظيفة نتاعهم انهم يحكموا الغطاء. كي نغلقوا العلبة نتاعنا راح يعني يتحكم بهذاك المستطيل. الطول العرض يكون 6 سنتيم او اكثر. نغلفوه بالفوطة عادي كما راكم تشوفوا هنايا، ونخيط بنفس الطريقة اللي استعملتها للمستطيلات السابقة، وندخلوه بهذه الكيفيه كما راكم تشوفوا هنايا. انا طبعا بسرعت العمليه نتاع التغليف وعمليه صنع العلبه، ما كنتش نخلي اني المستطيلات تنشف من الغراء، والغراء هو اللي كان يخلي هذاك الكرتون مش حاكم روحه، يكون طري وبالتالي يكون اعوج. هنايا راح نجيب كرتون رقيق وراح يكون مقاسه حسب الجزء الداخلي من الغطاء، ونقصه بهذه الكيفية وندير يعني حافة دائرية في الجوانب. وراح نغلفه كذلك باللون الأبيض باش يعكس لنا القماش مليح. راح نجيب قطعتين من الفوطة راح نغلف بهم القطعة نتاعي هذه القطعتين من الفوطة راح يكونوا يعني العرض نتاع الطول نتاعهم مثل طول الكرتون، لكن العرض يكون أطول شوي بحوالي 2 سنتيم. بعد ما نلصقوهم بالغراء تقدروا طبعا تستعملوا الشمع عادي. راح نقصوا هذوك الزوائد كما شفتوا هنا نسيت باش ندير السفيفة اللي باش نرفد بها هذاك الكرتون، هذه القطعة من الكرتون. وقلت لكم باللي الفيديو ما كانش مرتب جدا، يعني كنت بصعوبة اني نستجمع تركيزي ونخدم بدقة. هنايا
درت يعني نقاط راح يكون بيناتهم 2 سنتيم، نقاط متفرقة من هذه الكرتونة، ونجيب إبرة تكون كبيرة وغليظة، راح نثقب هذوك النقاط بهذه الكيفية. هاد النقاط راح يكونوا بمثابة علاقات للأقراط نتاعكم. راح نلصق هذاك الجزء من الكرتون بهذه الكيفية، يعني وراء الحامل، حامل الغطاء. هي كان من المفروض اني نلصق هذاك الجزء او هذاك الكرتون قبل ما نلصق حامل الغطاء، لكن كما قلت لكم ما كنتش مرتبه مليح، ما كنتش مركزه مليح. كما تشوفوا هنايا خليت لليوم الموالي وكملت العلبه نتاعي وخيطت كامل هذوك الجوانب، لاني ديما نحب نخيط الجوانب نتاع العلب نتاعي باش تكون متماسكه مليح وتكون نتيجه احسن. بعد جبت هذه الخرزه باش نستعملها يعني كقفل للعلبه، وكذلك للمره المليون كان المفروض هذه الخرزه نلصقها قبل ما نلصق يعني الحامل تاع الغطاء باش ما تكونش باينه، لكن مش مشكل، هي في كل الاحوال ما تكونش باينه لداخل. وجبت هنا قطع من الاسفنج، يعني قطع مستطيله، راح نلصقها في بعضها بهذه الكيفيه وراح نغلفها بقماش الفوطه. الهدف من هذه الاسفنجات راح نحطوهم داخل العلبه مع بعض، راح باش يكونوا هما حامل للخواتم نتاعنا. كما راكم تشوفوا النتيجه هنايا، راح نستفهم مع بعض بدون ما نستعمل اي شمع، فقط اني نحاول اني ننظمهم بهذه الكيفيه. تقدروا انتم تنقصوا في الطول، انا كان المفروض اني نقص من الطول بصح اني تعبت ما جيت نوصل يعني لهذه المرحله من الفيديو، فلذلك يعني تكاسلت باش نقص من العلو او نقص من الارتفاع نتاع الاسفنج نتاعي. وهنا جبت كرتونات يكون يعني العرض نتاعهم او الطول تاعهم حسب الطول الداخلي لهذيك المنطقه، نلصقهم بالشمع بهذه الكيفيه، وندير كذلك الجهه الاخرى. التزيين هنايا يكون اختياري، راح نغطوا الخياطه اللي تكون في الجوانب، تقدروا تستعملوا اي حاجه، لستراس، خرز. انا استعملت هذا الخرز اللي يكون رقيق، عجبني هذا الخرز الغليظ، ولكن للاسف ما كانش عندي يعني كميه كافيه باش تكفيني كامل للعلبه. ونظن لو كان درت هذاك الخرز الكبير راح يكون يعني افضل بكثير من الشكل اللي وصلت له العلبه، لكن للاسف كما قلت لكم ما كانش عندي الوقت ولا اني نروح نعاود نشري. حبيت فقط يعني نكمل الفيديو في اقرب فرصة باش تشوفوا الفكرة وتنفذوها إن شاء الله بإبداعكم يعني لمساتكم الخاصة اللي تكون أحسن إن شاء الله. جبت هنايا هذاك الخرز، نفس الخرز، واستعملته يعني كسلسلة اللي راح نغلقوا بها العلبة نتاعنا. كما تشوفوا هذه هي النتيجة. الخرز ما كانش يعني لاصق بطريقة منتظمة لأنه كان صغير بزاف، كان مفروض نستعمل غير الخاص بالقماش راح يكون أحسن، لكن في كل الأحوال راح يعذب لأنه ما تقدريش تتحكمي في هذاك الخرز. على ذلك قلت لكم باللي لو استعملت الخرز اللي يكون بحجم كبير راح تكون نتيجة أفضل. وهذه هي النتيجة، نتمنى تعجبكم وتطبقوها وما تبخلونيش بالضغط على الإعجاب، وإلى اللقاء في فيديو أفضل وفكرة أفضل في الفيديو القادم إن شاء الله.